وتحياتي لكم وتحية للجميع، تحية للمتابعين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. خوتي هذا النهار راح نوريكم الحمص تبارك الله هو وجد. رحنا في منطقة ديال تيسا السماره، نسمي السمار. شنو سميتها هشام هاد البلاصة؟ ولاد عطية السماره، اقليم تاونات. ها انتم اخوتي الخير تبارك الله الحمص. تبارك الله. شي كلمة خاي هشام تقولنا على هذا العام بالنسبة للفلاح هذا الحمص؟ مزيانه خاي. ها؟ مزيانه، الحمص مزيان. الحمص يعني جا صالح. صالح، ما طاحتش عليه الشتيوه، جا واعر. ما طاح عليه لا ضريب. العام يدير السر. ها؟ العام يدير السر. الحمد لله صاحبي، حنا بغينا الناس يشبعوا حمص. العام يدير السر بيدري ما يفوتها. هاد العام راه كان غالي، كندير شي 500 ريال يا 400. العام كلشي ياكل الحمص، اللي عنده واللي ما عندوش. ايوا طيب، وضرب كركر وضرب اللي بغيت. ضرب كركر وضرب ضرب البصاره. يا فور طيب وهاري. وهانتوما خوتي، هذا راه الفلاح هو اللي كيقول لكم هاد الهضرة هادي. ها هو راه الفلاح، يعني الفلاح راه قال لكم الحمص جا صالح هاد العام اللهم بارك. جا السوبي. قلنا خاي هشام فين كاين نتايا بعد هاد المنطقة ديالك؟ عرفنا المنطقة السماره ولاد عطية. سبت السماره ولاد عطية. قباليين. معروفة حتى هي محسوبة على اقليم تاونات هاد البلاصة. عملها تاونات. تاونات. ضروري حسبات اخويا. اش لكم عمي؟ لا ما غادرش نقلعوا اخايا. باين. ها انتم اخوتي اللهم بارك. الحمص تبارك الله يعني راه وجد. شنو اخاي محمد الكريم اللي تقول نتايا على الموسم الفلاحي ديال هذا العام؟ تبارك الله اللهم لك الحمد على هذا الخير اللي عطانا الله، اللهم لك الحمد. تبارك الله الخير موجود الحمد لله، هذه كرامة من عند الله سبحانه وتعالى، اللهم لك الحمد. انتم تبارك الله شوفوا الحمص اللهم بارك. وانتم المتابعين الكرام رحنا كنوريوكم الاجواء، كل ما يتعلق بالطبيعة رحنا كنوريوكم. ها الحماص، الشعير راه هو في الوطايف الصغير، الشعير راه هو خصو الحصاد، واللي بغى الحمص نجيبوه له حتى للدار مرحبا. اللي بغى الحمص اخوتي راه مرحبا، يعطينا ما نعطيوه في سبيل الله. يلاه سيدي. واش طبعا اللي كنقول لك انا زين شتي كي داير واش هذا اللون هو هذا؟ المهم اخوتي دابا راه حنا غادي نخليوكم غنمشيو ناكلو شوية ديال الحمص. حنا بقينا كنصوروا لكم هنا الحال رايد لاب. تحياتي ليكم. الله الا السي هشام راك مهلي فينا، طالقنا في الفدان هنايا. الله يعطيك الرضا ابو هشام. تحياتي لك ابو هشام. يقول ضرب الحمص تيبانو اخي هشام. الله الا تبارك الله الخير. لما تضرب مع راسك سليلي ها هو قول لهم ها العسلوج، ها العسلوج اخوتي. سليلي. صح هشام شي